احنا 84 عون موسمي للشركة الوطنية للنقل بين المدن. احنا دخلنا في اعتصام مفتوح يوم الاثنين بداية من 7 صباحا في اعتصام مفتوح، وذلك لتسوية الوضعية القانونية للاعوان الموسميين. احنا العدد بتاعنا 85. باشرنا العمل عندنا 3 سنوات و5 سنوات بدون تغطية اجتماعية. نخلصوا بونو من الكاسة directe، حتى البونو نحونا من الكاسة. ما عندناش الحق في الطبيب، ما عندناش الحق في بريمات، ما عندنا حتى شيء معناتها يثبت حتى اللي احنا نخدموا، ماناش déclarés. ال 85 عون موسمي هذايا يخلصوا في 200000 و 300000، معناتها فضيحة في تونس 2014، معناتها ما تقعش التسوية نتاع 85 عون موسمي في شركة وطنية وسلطة الاشراف في بالها وزارة النقل والاتحاد معناتها في باله بالموضوع نتاعنا. عندنا عامين من اللي المفاوضات معناتها الاجتماعية ما بين الاتحاد ووزارة النقل ورئاسه الحكومه، التو ما توصلوا حتى شيء. احنا ال dossier قديم عنده 3 سنين ما تسويش، معناتها 3 سنين نحكي لك مفاوضات راهو هذا. اما 5 سنين، ثم شكون عنده 5 سنين خدمة معناتها saisonnier يخلص في 200000 و 300000 و 400000، معناتها فضيحة في 2014. احنا اليوم جينا نطالبوا قدام الاتحاد العام التونسي للشغل، هذايا بونا، جينا نطالبوا باش يتدخلوا في تسويه الوضعية نتاعنا. فما عراقيل، معناتها احنا عندنا عراقيل في رئاسة الحكومه، معناتها هي معناتها رافضه ال dossier نتاعنا، فهمتني؟ كنا معتصمين، مع العلم كنا معتصمين امام وزارة النقل مع الجمعة التالي، كنا معتصمين والجمعة بقينا نستنوا فيها في الرد نتاع الحكومه، بقينا 8 ايام. جاونا نهار السبت قبل الانتخابات الرئاسيه، نهار الاحد الانتخابات الرئاسيه، هما جاونا نهار السبت العشية الجامعة نتاع النقل وقالوا بدا معناتها بيتدخل من سي حسين العباسي الامين العام تاع الاتحاد بتليفون منه، قالوا راهي باش تتفضل الامور نهار الاربعاء الاجتماع. بقينا نستنوا خميس، جمعه، سبت، احد، اثنين، ثلاث، اربعه. نهار الاربعاء عملوا اجتماع من غير حتى وثيقة رسمية خرجوا بها في الاجتماع، قالوا ça y est باش تتريقل الامور نتاعكم واموركم واضحة. بقينا نستنوا خميس، جمعه، سبت، ما فما حتى شيء. الاثنين ما فما حتى شيء، ثلاث ما فما حتى شيء، الى حد الان ما فما حتى شيء. احنا سي حسين العباسي معناتها نوصلوا له صوتنا من هنا باش يتدخل. رئاسة الحكومة هي معرقلتنا. احنا عندنا شكون عمره توا معناتها 32 سنة و34 سنة و38، فما شكون عمره 42 سنة، فهمتني؟ فما شكون حال عائلة، معناتها فما شكون قال لي ما عنديش باش نشري صباط لبنتي، بنتي ضربها صباط، ما عنديش باش نشري صباط لبنتي، فهمتني؟ فما شكون ما نجمش يجي للاتحاد، قدام الاتحاد لهنا باش يعتصم، ما عندوش فلوس. فما شكون ساق وتقصد. وين سيف؟ اعطيني، سكر يدك لهنا، وريها الكاميرا، سكر يدك، سكر عليه coffre نتاع car هذا. يدي سقال. لا assurance لا حتى شيء، عدى صحيح عند الطبيب اما لا assurance لا حتى شيء، فهمتني؟ فضيحة في 2014 راهي فضيحه. صبوا مخصوص. نوصلوا صوتنا للسي مهدي جمعه، يا سي مهدي جمعه اسمعنا. دي ما تسكرش. هذوما اربع اعوان موسميين في اضراب جوع. هذوما الاعوان هذوما دخلوا في اضراب جوع من يوم الاثنين. نحب نضيف حاجة لل dossier بتاعنا. احنا رئيس مدير عام بتاعنا، رئيس مدير عام بتاعنا مشد، رئيس مدير عام سي صالح السكوحي كان معتصم في الاتحاد هنا ودخل في اضراب جوع، يعني مشد رئيس مدير عام باش يجي اليوم يرفض العوان هذوما باش يدخل. العوان هذوما هازين ليه الشركه، العوان هذوما تخدم ليل ونهار وهازين ليه الشركه.